اللعبة كاميرا هيها معاي بإيدي. مرحبا، كيفكم؟ اليوم الفيديو رح يكون عن آخر واحد بيطلع من المسبح بيفوز 5000 درهم. وقبل ما نبلش الفيديو لا تنسوا ال like، subscribe وال comment وال share والاشعارات. يلا نبلش. هدول هم ال 5000 درهم وانا حاخذهم الي. Bye. صدق حالها. تعالوا تعالوا نصير نخلص التحدي. خلينا نعدهم. Okay، 2000، قصدي 1000، 1000، 2000، 3000، Oh my God. 4500، 4700، 4900، 5000. اليوم الشهر 2/2 واليوم السبت وبكره مدرسة طبعا. المسبح هلا. بارد. كيف المي؟ بارد. مثل الثلج. بارد، المي باردة. أنا فوت بالروب بس ما بقدر. Okay، رح هلا احنا حنفوت بالروب بعدين حنشيله. قلت لك انه ارحم عشان ما نحس ببرد. لا والله بالعكس، بموت اذا نطيت. Oh my God، مش قادرة انزل الرجل الثانية. Oh my God، oh my God، قادرة انزل. استني، انا جاي معك. ما بدي شيء. اذا طلعتي خسرانة. بطني God، بطني، لازم نطلع كيف. بطني بطني. وصل جنزة اصلا. انت من درس. شو حابين تاكلوا؟ لسه ما بدنا ناكل، لسه بدنا نفوت اول. Oh my God، لحمي. اعطوني روب ثاني احطه فوق. ليش مش حاطة ايدي اصلا جوا انا؟ اعطيني كمان روب، روب صغير هذا. لا، غوش. شو غوش؟ روب ما هو. ايوه ايوه، اعطيني هذا بس هيك الف حوالين بطني. اعطيني اعطيني عيني. طيب ما حطلع، تخافيش. Oh my God. عيني. الفكرة هي اللي بيطلع من المسبح أول شيء ما بياخذ مصاري، آخر واحد بيطلع من المسبح هو اللي بياخذ مصاري. صوت أبرد، صوت أبرد. تعمل عليه. Oh my. المشاريع عم توقع من تحت. وين نظارتي أصلا؟ بس مع بعض ولا مش مع بعض؟ ما عم شركة مع المشاريع. انا خلص، انا هي موجودة. لا ما تطلعي Please يا ماما. لا والله ساخنة. اللي بتطلع بتخسر. Guys، انا هلا خلص فتت، خليني اشيل المناشف هسه. جاي. شيل المنشفة. ريان، إذا طلعتي واحد. المهم حنشلح الروب هسه. تعود على الموجة. أنا حنط، okay؟ عادي، أنا عادي، لساتني جوا المي. صح، ما فينا ننط هسه. Oh my God، خربتي التحدي يا أختي. انا مش أنا أجي أخذ. شلته شلته. هلا اذا فوق لما هلا wait، اذا رحتي درجة تدخلي. لا، الدرجة عادي. لا، درجة مش عادي. هلا اذا فوت روح جوا تحسي. بديت؟ يلا كيف جاي؟ اثنين. Okay، هلا فيني اتعود على المي. Oh my God. Guys، انا فيني هاي. فيني اصور بموبايل تحت المي، بعدين بنزل فيديو كمان. God، انا جوعت. انا كمان جوعت من هلا. في عندك snacks او شيء؟ ايوه عنا. اعطيني. ميرا، بدنا شيء ناكله، بدنا شيء هيك، ما بعرف. هو صحيح احنا بمي باردة بس بدنا شيء بارد. أنا هلا محضرت لهم هاي الأشياء، ال donuts والبوظة وال jellies وشوكولاتات وشيبس. وهلا بدنا شيء بارد. هلا. هم فكروا بس بوظة. في دونات أو شيء؟ ما بنعرف ريان، خلينا نجيب الأشياء بعدين تحكوا. أول شيء البوظة. بوظة باردة. يعني أول شيء بوظة، دونات. أنا ما بحب غير دونات البيت، طبعا ما بحب غير دونات البيت. أنا هلا قاعدة أحصل على موبايلي عشان أفوته تحت المي هيك. أكيد. وهذا جبت لروان مع إنها تحبه. oh my God، أكثر جالكسي بحبه. ميرا في شوكة؟ شوكة؟ أيوه. هلا أنا حفوت تحت المي وأصوركم بموبايلي. ouch. وأنا ما بعرف حد ياكل دونات. 1 2 3. كده عطيني. وما عندك دونات؟ oh my God، الجو كثير بارد. هي احنا ما اجينا هون عشان بس ناكل. لازم تتداوي. يعني خدي جوا. بس لو فيها مي كان ما بقدر اوقف على المي، بس بقدر اسبح. ريان بحط اظافير رجلها. انا خلاص بعرف قديش جبت البوظة والجو بتركهاش. استفردوا. فينا ناكل زي بوظة ودونات هيك صح؟ بس لا خلينا نروح نسبح، احنا ما جينا ناكل. انا تلجت يا ريان. هاي بعوز، هاي بعوز. هلا مع بعض. okay. خليني اشوف مين حيربح. oh my God، اعطيني اياها. oh my God. بعدين تودونا على المول نشتري بدنا اياه للفايز بس. اذا فزنا. خلي هيك. مين رح وطول الوقت هيك يربح عاملة. 5000؟ كيف اوقف انا ما بعرف. يلا ريان تعالي. تعالي ريان فوت هنا. حدا ياكل بوظة باخر الدنيا بدل ما قدام كله. لانه عندنا كاميرا. هيها معاي بايدي. ما شاء الله. ريان انزلي تحت. ها ما عجبك هسه؟ ايوه ايوه ريان ما بشرت مسكين هذاك. شو يعني؟ اي شيء عادي، ما والله يمسكوه ويقعدوا وياكلوا ناكل. هيني طيب. حط هدول قدام كاميرا قدامك. طب اعطيني بوستي. في عندك معلقة؟ ايوه جوا. معلقة صح. انا من هلا مليت. انا يا ما في موبايلي. طالعة بدي اجيب موبايلي، جيبه. اذا طلعتي انا طالعة خلص، بس شو هين يا انا ما بستسلم. okay؟ استسلمت. لا بديش استسلم. روان ريان شو؟ لما يكون بدك تسلم تستسلمي بتمسك الدرج. حدا بده ريان مستسلم. اذا اذا استسلمتي استسلمت. ريان خسرت بالتحدي. 5000 لروان. روان حتكسب ال 5000 درهم. ما حتاخدي ولا فلس منهم. ها اكيد انت تعطيني، بعرف. بدي اطلع انا. روان الربحانة وريان خسرت بالتحدي. guys احنا ما صار كثير بالمسبح وهي طلعت. كنت عارفة ريان حتطلع، كنت عارفة خسرت 5000. مش طبيعي. اعطوني مصاري وينهم؟ ريان ميرا اعطيهم الفلوس لروان. اعطيني اعطيني اعطيني. ما حتاخدي حتى درهم منهم. الهم الي. ليش اصلا هم غير وراك تقولي لي درهم؟ ايوه. تخيلي ما اسرقهم وانا وانت نايمه. ما فيكي، ما حتعرفي حتى وينهم. شوفوا guys، فهمنا فهمنا. فيني اجيب موبايل جديد، فيني اجيب العاب، فيني اجيب كل شيء بدي اياه. طبعا ما كانت ابرد من اللي توقعته وخسرت. كيف تحملتي روان طيب؟ guys انا هلا حاولت كثير انه انا اضل هناك، وما توقعت توقعت طبعا ريان تطلع، بس ما توقعت بهالوقت تطلع. ما صرنا كثير يا ريان. حتى لساكم ما اكلتوا شيء. ريان ليه؟ شوفوا زي ما هم لسه. ريان ليه طلعتي؟ برد مش طبيعي. اكيد مبروك للروان، فازت بهال 5000 درهم، فكرتها 500 نسيت. سرعت الاكل. اوه هاي كان فيديو اليوم. اذا حبيتوا تنسوا ال like subscribe وال comment وال share والاشعارات. bye.